لله، هو انا المتتبعين ديالي كلهم حزاقه، كلهم من المستضعفين ومن المهمشين والمفقرين والمحزوق عليهم. هو لا، هو الحقيقة الله عنده الناس اللي عندهم شوية ديال قارن. يعني كيفاش الرجوله؟ دابا انا غادي نكون في ال live بحال هكذا، اسعد الشرعي والله يا امك يا انت ماشي راجل يا اسعد الشرعي، انت لا ليست فيك صفات الرجوله. كيكون واحد العياشي حمار عنده شي حمار تما في الطاكس ديالو ولا ما عرفت شنو، كيسمع كيقول والله الا هذا راجل، خذ هذا الحمار في سبيل الله، انا نصدق عليك هذا الحمار. كيوصل ذاك الحمار مباشرة عاوتاني نزيد في الرجوله. اسعد الشرعي، من اعطاك الحق ان تتكلم عن المغاربة؟ من اعطاك الحق انت؟ هنا كندير الرجوله، هنا كندير الرجوله، استعمل الرجوله. علاش؟ باش كنلعب على العقول نتاع على العقول الغبية. هنا كنخدم، ندخل في العقول نتاع الاغبياء وكنستحمرهم بالكلام ديالي باش يقولوا ما شاء الله، ما شاء الله على مغربي عندنا قمة نتاع الرجوله، قمة نتاع العزه، قمة نتاع النخوه و و و و. كندخل لهم في الدماغ ديالهم، كنشد ديك البركة اللي كيصيفطوا لي، ها اللي كيصيفط لي البقرة، ها اللي كيصيفط لي الحنش، ها اللي كيصيفط لي التمساح، ها اللي كيصيفط لي الصباط دمرتو، اللي عنده شي string دمرتو. المهم الهدايا كتكون à gogo. هذه بما يسمى الرجولة في التيك توك، في الميني ديالي، في المنبر ديالي انا، في المنبر نتاع عباد الله حاجة اخرى. نزيد زيد زيد مع الاخر يا روح امك، دابا فينا في روح امك، دابا كتكلم على المغاربة بروح امك. سمعوا دابا وليت كتحكم على المغاربة وتقول له روح امك. صافي درتي الجناوح اسعد، وليتي كتسافر على المغاربة. يا والله حتى ترجع للحجم ديالك الطبيعي والحقيقي. اييه، وغتولي لا تتحدث الا مع نفسك. وغادي نقولها لك، اسمع اسمع، واللي مازال غيعطيك شي اعتبار شماتة ماشي راجل. ها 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 اللي ما بغيناش نطيحو فيه. فتالي غيقول لك سعيد بارصا علاش عاوتاني كتهجم عليا؟ ياك درنا انا وياك الهدنة، درنا معاهدة اكس ليبان، خذ الذهب وخذ الفوسفات وخذ الرملة وخذ الحزاق وخذ الفلاحة وخذ، خليني غير نجلس فوق الكرسي ديال التيك توك ونتكلم. ياك انا وياك تفاهمنا، درنا معاهدة اكس ليبان، خذ كلش، خذ حتى الطاكوس، عجبك الطاكوس نعطيوك الطاكوس خذو، لكن انا خلي لي هذا الكرسي هذا في التيك توك، ما تجبدني ما نجبدك. انا اتفقت معاك قلت لك OK، ولكن هذه condition، قلت لك عندك تمشي تقودها عاوتاني ونولي obligé. انا كياكلني لساني، انا هكا داير، انا مقود كان لساني كياكلني، الله غالب. اش قال؟ قال اللي اجي عاودها، عاودها فمك. واللي مازال غيعطيك شي اعتبار شماتة ماشي راجل. صافي الاخوان، سمعتوه؟ سمعتوه ولا ما سمعتوش؟ عطيوني شي مغربي في حل، شي عياشي في حل. هل يوجد، هذا سؤال، هل يوجد عياشي رجل؟ هل يوجد عياشي رجل؟ هذا هو السؤال. ما كاينش. عطيونا عياشي واحد راجل عياشي واحد، غير واحد النهار يشهد يقول اشهد ان لا اله الا الله، انا اليوم غادي نولي راجل في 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 غير واحد ساعة، نص ساعة نولي فيها راجل ونرجع شماته، نكون راجل ونولي شماته نص ساعة، دقيقة، جوج. ما كاينش، ما كاينش، ما كاينش عياشي اللي غيولي راجل في دقيقة ويولي يماه ما نخسرش الهضرة، غيولي عياشي على مرور السنين. عطيونا عياشي واحد. دابا اش قال؟ قال بالحرف الواحد، اللي غادي يعطيك الاعتبار يا اسعد الشرعي. شماته ماشي راجل، شماته ماشي راجل. هذا جمع كلشي، عمم. واش كذبت؟ واش كذبت؟ انا ما عطيتش. انا الحمد لله انا مغربي، انا مغربي، انا مغربي، انا مغربي، حاشاكم. انا مغربي، عزكم الله. انا مغربي، حاشاكم وحاشا الملائكة وحاشا البهيمة. انا مغربي. شفتوا هذه؟ هاي ها هو هذا هو. الا بغيتي تعرف راسك انك مغربي خص تكون عندك هذه. ما عندكش هذه انت ماشي مغربي. الحمد لله، الحمد لله انا مغربي. ما عطيتش الاعتبار اسعد الشرعي، ما كنطلع عنده ما كيطلع عندي. إيه دابا شكون فينا مغربي؟ واخا ايه هذا واقع. هذا واقع. أنا طبعا يعني أولا أنا أشكره على الاعتذار أنه ذكر أبي وأمي في وقت أنا كنت أدافع عن أبيه وأمي من بونيف الذي قال له اذهب أخرج أمك الحمارة من تحت الأنقاض، ونصرته أنا بكل كيودي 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 اللي غادي يعطي له اعتبار هذا الشماتة ماشي راجل. يا دابا اش غادي نقولوا السي سعيد؟ انا مع كل احتراماتي لكم، الكاس مغربي، هذا الكاس مغربي واتاي مغربي والنعناع مغربي، كلشي مغربي. بسم الله. ما هي اقوالك؟ قل ما عندك. انت قلتي اللي غادي يعطي الاعتبار الاسعد الشرعي فهو شماتة ماشي راجل، شماتة ماشي راجل. عرفتي كي كنتو شادين الصف تما، واش دابا غنقول عليكم الشمايت؟ واش من حقي نقول عليكم الشمايت ولا ما نقولش؟ شديتو عنده الصف، شديتو الصف. عبد الله سترينغ، عبد الله سترينغ امنية ديالو، الامنية ديالو، الامنية ماشي امنيته يمشي للجنة ولا يشوف المغرب من احسن البلدان في العالم ولا غادي يشوف. عبد الله امنيته تكون عنده 100 في المشاهدة، 100 100 100. امنيته هو ابو هيثم يكون عنده 100 المشاهدة. هذه الامنية، الامنية ديالو. ازيد من 9 سنين، 3 سنين، وهما الامنية ديالهم تكون عندهم 100 في المشاهدة. لقد تحققت الامنية، هنيئا هنيئا مريئا. السؤال مطروح، هو ماشي هذا سؤال مطروح. اش عبد الله اضرب 5000 المشاهدة؟ علاش 5000؟ واش زعما يا واش زعما عبد الله هو اللي جابها؟ واش زعما عبد الله هو اللي جابها؟ ياك باهم عمهم جدهم طاكوس اسعد الشرعي. الا بغيتي دير المشاهدة وجيب اسعد الشرعي، بغيتي دير المشاهدة وجيب ليهم اسعد الشرعي. شتي؟ ايوا زيد عاود. ايه غنتعلم نولي كنضرب، غنولي كيقولوا لي سعيد الطريجه. هادي بحال هكذا. عاش الملك. اولا البعض استحشتنا الليل طويل samedi soir هذا راه ما نضحكوا. دابا شميت ولا ماشي شميت؟ انا جاوبوني نتوما، انا ماشي شغل، انا ما قلت والو. واش شميت ولا ماشي شميت؟ يلا جاوبوني. والله العياشة كونوا مرة وحدة رجال، كونوا مرة وحدة رجال، الله يرحم، الله يرحم لكم، كونوا رجال، كونوا رجال، قولوا نعم عندك الحق سعيد. كونوا رجال، كونوا رجال، كونوا رجال، العياشة كونوا رجال، قولوا عندك الحق سعيد. الشمايت طلعوا عنده الشمايت. ها؟